وأنا معوق وأبوي معوق وأريد فلوس ومتنا من الجوع وأريد فرش وأريد كل شيء أريد، بس أريدكم تساعدونا، بس أريدكم تساعدونا. إن شاء الله منتصرين، وهلا بيكم وعافية عليكم. عندك راتب؟ وين راتبك؟ راتبي بربين. ايه، وما نقدر، واريد بيت، وبيتنا وقع، احنا 30 اشترينا، عمرنا البيت، وحنا كان نطلع بيت وحدنا، ولسه احنا ما كملنا البيت وضربوه البيت. منين نازل انت؟ انا من النصر. من النصر. ان شاء الله ترجعون بيتكم. ان شاء الله. ايش عندك؟ شنو معه يعني؟ ظهري ورجلي انكسرت، ما ادواعش ناتشونا نيش، ناتشونا نيش. من عبرت ارتاحيت، من عبرت ارتاحيت، ارتاحيت خاصة وحدة. شو تريد النوم؟ والنوب راتبي سنتين ما انطوني اياه. نقول لهم عودنا انطونا راتبنا، كان نروح نعبر خلاص ما تروحون وقتلونا، ونحس شايبنا مريض كان بالحاج فالتصوير من الجوع. اريد راتبي وقعوني. قلنا له حسام.